مساء الخير. أنا دكتور ناصر رمزي، استشاري طب الأطفال وحديث الولادة، واستشاري طب الأطفال ذوي الاحتياجات الخاصة، واستشاري طب الأسرة والأمراض المزمنة. بقدم لحضراتكم الفيديو رقم 3 بخصوص فيروس الكورونا كوفيد 19. النهاردة هكلم حضراتكم، بيسألوني عن إزاي أقوي مناعة الطفل والإنسان علشان يقدر يقاوم فيروس الكورونا. يا جماعة، عايز أقول لحضراتكم إن نظام المناعة دي منظومة شاملة متكاملة، ليست وليدة يوم. المناعة دي تركيبة جسم كامل بكل مكوناته الكيميائية والفسيولوجية. بربي التركيبة دي، بربي قوة جهاز المناعة طول فترة حياة الإنسان من أول الولادة لحد ما يكبر. إزاي؟ كونه إن الإنسان بيعيش حياة صحية، ياكل أكل صحي ويتعامل معاملة صحية في الأدوية والعلاجات والأمراض، ده كله بيحافظ على جهاز المناعة، بيكون منظومة مناعة قوية تقدر تقاوم المرض. لما تبقى مناعتي قوية، ده مش معناه إن الفيروس مش هيجيلي، لا، هو هيجيلي. لو في مصدر عدوى انفكشن هيجيلي، لكن دور مناعة القوية إنها بتقدر تقاوم هذا الفيروس، بتخليه ما يقدرش يتملك مني، بتخليه ما يعملش الكومبليكيشن الكبيرة، المضاعفات الكبيرة، ويقدر جسمي يفرز الأجسام المضادة الأنتي بوديز اللي هي بتقدر تقاومه. إزاي يا دكتورة أول مناعة؟ الأيام دي مثلا احنا بنقول يا جماعة إن احنا بناخد العناصر الفيتامينات المهمة اللي هي بتقوي المناعة. أهم حاجة عندي أنا في الطب كدكتور الحديد وفيتامين سي وفيتامين دي والأوميجا. الأربعة دول مهمين جدا عندي في المناعة. أشرح لكم إزاي. الحديد، كل ما كانت صورة الدم الكاملة بتاعتي كويسة، نسبة الهيموجلوبين كويسة، والار بي سيز والوايت بي سيز وكرات الدم البيضاء وكرات الدم الحمراء كويسة، كل ما كانت مناعتي تبقى أقوى. الجسم بيحتاج حديد تقريبا 18 مللي جرام في اليوم، احتياجات الجسم اليومية من الحديد. ممكن ألاقي الكلام ده في أي كبسولة فيتامين، كبسولة زي الهيموتون، زي الهيماماكس، زي أي حاجة فيها حديد. مش عايز أقول أسماء كتيرة، أكياس اسمها أيروفيت، أي حاجة فيها حديد بنسبة بيكفيني الاحتياج اليومي 18 مللي جرام في اليوم. الحديد عشان يمتص محتاج فيتامين سي اللي هو فيتامين ج. الجسم محتاج فيتامين سي بجرعة من 15 ل 45 مللي جرام في اليوم. يعني أنا لو خدت أي تركيبة فيتامين فيها فيتامين ج، في أقراص فيتامين سي في الصيدلية 500 مللي جرام في اليوم، لو خدت حتى نص حباية منها ده كافي جدا وأكتر في اليوم. وفي تركيبات حديد فيها معاها فيتامين سي. طيب، إيه فيتامين سي دوره في المناعة؟ فيتامين سي معلومة طبية إن هو ليه دور مهم جدا، إنه بيزود المناعة، إنه بيدعم، يعني بيعمل حاجة اسمها supporting cellular function of immune cells، عن طريق إنه بيعمل بيدعم وظيفة الخلية لالتهام الميكروب. بيعمل لها سبورت للفاجوسايتك سيلز، الخلية البلعومية اللي هي بتبتلع الميكروب وتتعامل معاه وتخرجه مهزوم. فيتامين سي لما الطب بيثبت ان ليه دور مهم جدا في المناعة. اهمها اللي بقوله لحضراتكم دي، ان هو بيدعم وظيفة الخلية البلعمية الهجومية اللي هي من كرات الدم البيضاء اللي بتهاجم الفيروس وتبتلعه وتتعامل مع تركيبته وتهزمه وتخرجه مهزوم. ده فيتامين سي. برضه هلاقيه في منتجات كتيرة. طبعا حضراتكم عارفين في الأكل الموالح، الليمون والبرتقال والجوافة والطماطم والجزر، وموجود في أي تركيبات أدوية. ولازم لما أخد حديد أخد معاه فيتامين سي، عشان فيتامين سي بيساعد على الأبسوربشن بتاع الحديد، وبرضه بيقوي المناعة. يبقى أنا كده زودت الحديد عندي، حسنت الهيموجلوبين والكيمياء بتاعت الدم، وكده خدت العناصر بتاعتي من فيتامين سي. فيتامين دي مهم جدا كمان في المناعة. الجسم محتاج فيتامين دي من 400 ل 800 انترناشونال يونت، وحدة دولية في اليوم، من 400 ل 800. طبعا ده من الطفولة لحد الكبر.
فالفيتامين دي ناهيك عن دوره في هشاشة العظام وتقوية العظام والكلام ده، ليه دور برضه في المناعة مهم جدا. عشان كده بنحب نديه للطفل من عمر يوم. في الأطفال بياخدوا فيه دروب، وفي حاجة نقط اسمها أومي بيور، دول فيهم فيتامين دي وفيتامين سي وأوميجا 3 و6 و9 هكلمكم عنها دلوقتي. يبقى الحديد مهم جدا للمناعة، فيتامين سي مهم جدا للمناعة، فيتامين دي مهم جدا للمناعة. أكلمكم كمان عن الأوميجا. أنا كدكتور للأطفال وللكبار بحب جدا الأوميجا. الأوميجا 3 ليها دور مهم جدا للمناعة. إيه بيعمل إيه الأوميجا 3 للمناعة؟ بيعمل 3 حاجات. بيحسن وظيفة خلية اسمها الماكروفاج. الماكروفاج دي خلية من ضمن خلايا كرات الدم البيضاء اللي هي مسؤولة عن مهاجمة الميكروب. بيطلع برودكشن اند سكريشن اوف حاجة اسمها سيتوكاينز وكيموكاينز. دي حاجات الدكاترة عارفين ان ليها علاقة بمهاجمة الميكروب وعملية الابتلاع ومهاجمة الميكروب. بيحسن الكاباسيتي اوف فاجوسايتوزيس، بيحسن قدرة ده اوميجا 3، بيحسن قدرة الخلية المهاجمة انها تهاجم الميكروب، وبيخليها متنشطة تتنشط اكتر ويخليها ناضجة اكتر. يبقى دور اوميجا 3 ليه ادوار كتيرة انا كلمتكم عنها على الفيس قبل كده. بيعالج بينظم الضغط، بيقلل الكوليسترول الوحش ويعلي الكوليسترول الحميد، وبينظم خلية المخ ويبعد أو يأخر الزهايمر ويحسن النسيان. لكن أنا بكلمكم هنا عن دور أوميجا 3 في الإميونيتي، في تقوية المناعة وتنشيط الخلايا المهاجمة في كرات الدم البيضاء إنها تبتلع وتهاجم الفيروس وتتعامل معاه. أوميجا 3 موجودة في الكبار، أوميجا 3 بلس موجودة في الأطفال في منتج نقط اسمها أومي بيور. في أوميجا 3 و6 و9 اسألوا عنه في الصيدليات. بندي نقط للأطفال من 5 ل 10 نقط من عمر الطفل من عمر يوم. يبقى احنا اهتمينا دلوقتي بتقوية جهاز المناعة للجسم في الجسم عشان يقدر يقاوم الفيروس وما لا يحدث يجعله لا يحدث مضاعفات أشد. الحديد وأهميته، فيتامين سي وفيتامين جيم وأهميته، فيتامين دي وأهميته، الأوميجا 3 وأهميتها. وعايز أقول بس نقطة صغيرة، نراعي جدا إصابة الأطفال، لأن الطفل أقل من 2 أو أقل من 5 سنين هيبقى صعب جدا الإصابة. الأب لما يدخل بيته يراعي مفتاح عربيته. الطفل بياخد المفتاح، بيحب ياخد متعلقات الأب، ياخد المفتاح يلعب بيه، بيحطه في بقه. يخلي باله الأب من النقطة دي. كل متعلقات الأب أرجوه يحاول يبعدها عن إيد الطفل اللي مستنيه في البيت، لأن دي ممكن تبقى سبب ميكروب. لأن قلت لحضراتكم قبل كده إن الميكروب بيفضل حي في الجو لمدة فيروس الكورونا، بيفضل حيوي جدا في الجو لمدة 3 ساعات، وعلى الأسطح لمدة 9 ساعات. ربنا يبعد عننا كل شر وكل أذى، وربنا ينجي مصر من كل سوء. وإلى اللقاء في فيديو طبي آخر.